Shall we have breakfast together? في الكورة مش كتير من اللعيبة اللي يقدروا يحافظوا على مستواهم بعد ال30، بس عبد الله السعيد واحد من الحالات النادرة، لاعب استثنائي، قائد في الملعب ولسه قادر يصنع الفارق. في الفيديو ده هنعرف ليه السعيد مكمل في القمة رغم سنه. السعيد بدأ رحلته مع الإسماعيلي سنة 2004، ومن أول يوم كان واضح إنه لاعب مختلف، صانع ألعاب عنده رؤية وتمريرات قاتلة وتسديدات مميزة. هو الفنان، هو عازف الألحان، هو عبد الله السعيد. عبد الله السعيد في الإسماعيلي ما كانش مجرد لاعب موهوب، لكنه كان العقل المفكر للفريق. من أول ظهور ليه أثبت إنه مختلف، لاعب عنده هدوء تحت الضغط، بيعرف ياخد القرار الصح في الوقت المناسب، وده ظهر بشكل واضح في المباريات الكبيرة لما كان بيشيل الفريق على كتفه. في 2011 كانت بداية فصل جديد في مسيرة عبد الله السعيد. بعد ما تألق مع الإسماعيلي، الأهلي كان شايف إنه الصفقة المثالية لتعويض رحيل أبو تريكة المحتمل وقتها، وبالفعل الصفقة تمت، وبدأ السعيد رحلته داخل جدران القلعة الحمراء. ومن أول موسم أثبت إنه إضافة قوية، أهداف، تمريرات حاسمة، وتحكم كامل في وسط الملعب. قدر بسرعة يكسب ثقة الجماهير والجهاز الفني، ويبقى عنصر أساسي في تشكيل الفريق. وبعد سنوات من التألق وصناعة المجد مع الأهلي، وبعد ما بقى واحد من أهم نجوم الفريق، حصل اللي ما كانش حد متخيله. عبد الله السعيد اللي كان محبوب الجماهير واللي صنع الفارق في مباريات كتير، فجأة بقى في أزمة كبيرة مع النادي. وأكد رئيس نادي الزمالك أيضا أن التعاقد مع عبد الله السعيد كان بطلب من إيهاب جلال المدير الفني للفريق. الأزمة بدأت لما دخل السعيد في مفاوضات مع الزمالك. الأهلي وقتها كان بيحاول يجدد عقده، لكن اللاعب كان ليه رأي تاني، ووسط شد وجذب المفاجأة كانت توقيعه للزمالك سراً. لكن الأهلي يعرف ويجدد لعبد الله بواسطة تركي آل الشيخ الرئيس الشرفي للنادي الأهلي، وعبد الله ما يلعبش في الأهلي تاني ويطلع عليه السعودية. ولكن تحصل المشاكل بين مجلس الأهلي وتركي، فيعمل نادي بيراميدز ويجيب عبد الله اللي يواجه الأهلي في أول ماتش ليه، ويكسب بيراميدز بمساهمة عبد الله السعيد. على الحلوة والمرة مش كنا متعهدين يا عبد الله؟ ليه تنسى دلوقتي؟ عشرة بقالها سنين يا حبيبي. وبعد سنين طويلة، وبعد ما كان قريب من الزمالك في 2018، رجع حلم ارتداء القميص الأبيض لحياة السعيد، وفعلاً في 2024 انضم للزمالك رسمياً. لبعض قال إن الصفقة دي مجازفة وإنه مش هيقدر يضيف كتير للفريق، لكن الحقيقة إن جمهور الزمالك أعاد إحياء السعيد من جديد، دعم، مساندة وتصفيق في كل مباراة، وده خلاه يستعيد بريقه في الملعب. عبد الله السعيد مش أسرع لاعب في الملعب ولا أقوى جسمانياً، لكنه بيعوض ده بذكاء استثنائي، بيعرف يتحرك في المساحات الصح ويستلم الكرة في أنسب وقت، ودايماً عنده رؤية مختلفة للملعب. تمريراته مش مجرد تمريرات عادية، دي تمريرات قاتلة بتفتح مساحات وتخلق فرص خطيرة، وده اللي خلى أي مدرب يعتمد عليه كلاعب أساسي مهما كان عمره. لو اتساب مساحة قدام ال18، النتيجة معروفة، تسديدة صاروخية، هدف محقق، وحارس المرمى ملوش أي حيلة. السعيد عنده واحدة من أخطر وأدق التسديدات في الكرة المصرية، قدر يسجل منها أهداف حاسمة مع كل الفرق اللي لعب لها، وكتير من الأهداف دي كانت من النوع اللي بيتحفر في الذاكرة. حافظ على مستواه لسنين طويلة رغم تغير الأندية والضغوط المستمرة، وده مش صدفة، دي عقلية احترافية من طراز خاص. عبد الله السعيد مش مجرد لاعب موهوب، لكنه مثال للاستمرارية والاحترافية، قدر يحافظ على مستواه لسنين طويلة، وده اللي خلى ناس كتير تعتبره قدوة لأي لاعب عايز ينجح. رغم كل التحديات، قدر يثبت نفسه كلاعب من طراز نادر. تفتكر يستحق يكون من أعظم لاعبي الكرة المصرية في العصر الحديث؟ شاركنا رأيك في التعليقات.